Bismillahirrahmanirrahim. Nous sommes le 12 novembre. البلاصة اللي كانت فيه لو يي دو بويت اون فلور توت لاني من افريل ماي جوان جويي حتى الاوت كانت فيه لو يي دو بويت وهي تيت اون بلانت بيزانيويل كما كتشوفوها. كانت دارت لا فلور ديك الساعه ومن بعد مشات لا فلور وخلات لا دوزيام اني اللي غادي دير لا فلور عاود ابارتير دو غير. ها هي دابا راه لا بلونت كتكبر وها هي في لي بو كتكبر وهاد لا بلونت ها هي في بلاصتها كتكبر كاع اللي كانت فيها اون فلور. دابا غادي نرد لكم واحد اللقطه في الاخير ديال هذا الفيديو، اللقطه ديال هاد لا فلور فاش كانت لا فلور. ودابا البلاصه فاش كانت هاد الكوسموس كانت غطات هاد الكوسموس غطاتو. ودابا خليت غير دي بيي، حيت كلشي، خليت غير لي بيي اللي مازالين كلشي كان اون فلور، غير خليت لي بيي اون اتوندون يديروا لا غران. ومازال كيديروا لا فلور. هما كي كتشوفوا راه مازال البوطون كيديروا، ها هما لي بوطون كيديروا، مازال كيديروا لا فلور، مازال كيديروا لا فلور. وانا دابا كان جو سي اون تران دو بريباري دو كروشتي لا بلاص اللي منحيت من هذيك اللي سميتو باش نوجدها، ندير فيها لي بولب ديال لي نارسيس، لي غلايول، دوطر فلور فورميدابل. هما دابا في هاد الصباح بديت كان سميتو مع الماتيريال نيت تنكروشتي هاد البلاصه، كنكروشتي هاد البلاصه باش ندير ليها شويه هاد الغبار. نتوما كتشوفوا داك لو يي بويت مازال كاين هنا. توتور غادي نكروشتي البلايص اللي خاويين اللي حيت منهم الكوسموس، وغادي نبلاصي فيهم لي غلايول، لي نارسيس، لي كروكوس. غادي يعطي ان جاردان اكستراوردينير، ان جاردان فورميدابل اللي غادي ندوز لكم من بعد ما يكون اون فلور. وغادي ندوز لكم هاد لوي على فان دو فيديو دو لا فيديو. غادي ندوز لكم هاد لا فلور كي كان هذا في لا بريمير اني ديالو وجالس سور بلاص، وغادي يرجع في لا دوزيام اني. ودايور راه جي بريباري الزريعه ديالو، جي بريباري سميتو زرعت ديجا في الزريعه ديالو في لي بلاكيت. ها هي الزريعه ديالو ديال لوي دو بويت. ومن بعد غادي ريبيكيه اون دوزيام فوا ديسي 15 جور في ان اوتر دوتر بلاكيت بلو غروند كو سيلا، كبار على هادو. ومن بعد يوجد باش نديرو سور لو سول ديريكت دون في الجرده هنا كما كتشوف. هادشي غادي يمشي وغادي نبلاصيه عاود بدوطر فلور صافي. بحال هادي زينيا الناه هي غادي تقاضى حتى هي. ومع هذا كما قلنا لك الكوسموس كلشي هادشي غادي يمشي. اي بي غادي نبلاصيه سميتو، ونبلاصيه بدوطر بلونت، بدوطر سميتو لي كريزونتيم جون روج بلون. غادي يولي هاد الجاردان اكستراوردينير، ان بارادي ديال لي فلور. وما هذا راه مازال لي زيو دو داند كما كتشوفوا. هما مازالين كاع لي زيو دو داند مازالين في لي بو، مازالين سميتو. وحتى لو كوسموس هما لي زيو دو داند مازالين في الاخر.
وهالي قلت لكم هذيك لا فلور اللي غادي تكون، اللي غادي نعطيكم الفيديو ديالها اللي كان في لاني باسي. غادي ندوز لكم في لافان ديال هذا الفيديو كيفاش كان. ها هو عاود هنا راه غير في لي بو، غير في لي كيسات سناطخ، ومشات لا فلور ومازال ها هما. ها هي لا فلور اللي مازال كيدير شويه د لا فلور، ولكن ما يديرها حتى فيفري مارس عاد يبدا عاود لاني. وكما قلت لكم مازال البيتينيا خدامه، مازال الكوسموس فيولي خدام. بون اذا هادشي كله غادي كل واحد ياخذ الوقت ديالو ويمشي. دونك جو سوي اون تران دو بريباري لو جاردان باش نغرس فيه حاجه اخرى. انتم كتشوفوا لو جاردان كيفاش غادي يكون، وغادي يكونوا لي بو معلقين في لي كولوار كيما كتشوفوا اون فاس ليها. دونك ان جاردان بيرشي، ان جاردان معلق غادي يكون بيرشي سور تو لي مور. دونك انتم كتشوفوا هذاك سميتو البيزانيول ديال هاد لو يي دو بويت، زعما لو يي ديال الشعراء، بويزي. او دوطر فلور دابا يدير هاد لا فلور سي تري جولي سي. ولي جيرانيوم حتى هما غادي يجيو يكومبليتيو لا فلوريزون ديال هاد لي بلونت اكستراوردينير. ومن بعد غادي ندير لكم داك في لافان ديال هاد الفيديو غادي تشوفوا لو يي دو بويت هذا اللي كتشوفوا فيه. غادي نوري لكم كي كان لاني ديرنيير. كما قلت لكم هذاك كما قلت لكم لو يي دو بويت هانتوما كتشوفوا فيه. هذا هو لو يي دو بويت. il est joli, très joli. هو لو يي دو بويت. لو يي دو بويت الا بغيتو تشوفوه مزيان كتبوا ديروا الي في اليوتيوب، ديروا الي الفهري الي، سمعوا الي الفهري الي، وغادي تشوفوا هاد كيفاش هاد لويي. غادي تشوفوا d'autres فيديو concernant le jardinage, les fleurs, la façon de faire. يعني داكشي اكستراوردينير. بون اذا اللقاء بكم في حلقة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله.